بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع في معلومات الإكسل رقم 103 باختصارات الكيبورد. تعالوا نشوف إزاي هنبتدي نعمل الدمج والتوسيط. أنا حضراتكم عندي الخلية أو الأربع خلايا ديت. هنا العنوان مكتوب على الخلية الإيه 4. عايز أعمل عملية دمج حضراتكم بالنسبة للأربع خلايا اللي بعديها. طبعا معروف ان بنبتدي على طول نضغط على الخليه اللي مكتوب فيها التكست بتاعنا ونبتدي نحدد الخلايا اللي عايز اعمل فيها الدمج والتوسيط. الان نستخدم الاختصار الالت مع الاتش حضراتكم. الالت مع الاتش هيبتدي يفتح لي جميع التولز بس اللي جوه التبويب الهوم. انا رافع ايدي دلوقتي حضراتكم من على الكيبورد. هضغط الان المفتاح الام بالشكل دوت. هيبتدي ينزلني على طول على الميرج بالنسبه للميرج اند سنتر وبالنسبه للاكروس كل انواع عمليات الدمج حضراتكم. الان هتضغط على المفتاح السي اوتوماتيك هيبتدي يعمل لك هنا عمليه الدمج والتوسيط. يبقى حضراتكم الالت مع الاتش مع الام مع السي. اشوفكم في لقاء تاني ان شاء الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.